اليوم لعبتوا بطولة جهوية، بغيناك تعطينا السياق، تعطينا النتائج والاختصامات ديالكم. مرحبا. في اطار دعم بطاقة التعريف اولا. معكم رئيس المكتب الفرعي لجمعيه التكافل الاجتماعي للموظفين المندوب العام لاداره السجون عدة الدماج بخريبكا. نعم. اسم كريم. موكل خالد. نعم. بس خالد. قلت لك في اطار تنظيم بعض الانشطه الثقافيه والاجتماعيه والرياضيه والانسانيه اللي بالنسبه للموظفين المندوبيه، قررت الجمعيه المركزيه تنظيم واحد الدوري وطني. نعم. هذا الدوري الوطني يتقسم الى اشطر. بالنسبه للشطر الاول تنظمت واحد الاقصائيات تتخص الجهه، تنظمت في السطات، كانت تنظمت 7 الفروق. عندك بني ملال، خريبكا، فخير بن صالح، وتزم وسطات وبن حمد. هي 7 الفروق. كانت الاقصائيات الاولى كما قلت كانت في السطات، وتلعبت الاقصائيات وفاز بها بني ملال وتزم، وارتأت الجمعيه المركزيه ان تنظم الفينال هنا في خريبكا. وفي الفينال هنا في خريبكا فازت اليوم تنظم اليوم الاحد، اليوم السبت تنظم الفينال، وفاز به فريق بني ملال بحصه 3-2. اليوم السبت 29 يوليو. اليوم السبت 29 2013 فاز به كما قلت لك فريق بني ملال بحصه 3-2. 3-2 كانت في الاول كانت اشواط اضافيه، بعض الاشواط الاضافيه تسجل الهدف الثالث لفريق بني ملال. نعم. نعم. الاختصامات ديالكم بالنسبه هذه حنا كمنظمين حنا بدنا واحد المجهود كبير باش هذا الحفل ولا هذا النشاط الرياضي يكون على مستوى، سواء من حيث القاعه المغطاه اللي احتضنت هذا اللقاء هذا، واللي الناس ديالها دوز يعني خدموا معنا بزاف. وبالنسبه للفويد دابا هذه البطوله غادي تاهلكم لشي حاجه على المستوى الوطني. على المستوى الوطني قلت لك كاينه واحد البطوله اللي غتكون تنظم في الرباط في الاخر ديال رمضان، في شهر رمضان ان شاء الله. كما قلت انا الجهه ممثلها من نادي او موظفين السجن المحلي ديال بني ملال، وكاينه هناك فروق اخرى اللي غتضم على المجموع تكون شي 10 الفروق اللي كتمثل المغرب ان شاء الله، وغتكون عندها واحد الصيت وطني وغيحضروا وسائل الاعلام. كاين استعدادات؟ كيفاش تتم الاستعدادات؟ الاستعدادات على المستوى الجمعيه المركزيه اللي كتقوم بالاستعدادات البدنيه تكتيكمون اكسيتيرا. حنا بالنسبه لنا تقصينا، حنا تنمثلوا فريق اولمبيك خريبكا، حنا تقصينا يعني استعدادات حتى الدوره التاليه ان شاء الله. شي مدربين ولا غير الاخوان ديال كاين ناس اللي عندهم، لا كاين ناس عندهم المام بكره القدم، وكاين بعض الموظفين اللي يجاوروا بعض الفرق الوطنيه في اسم الهوات ولا في الاقسام الاولى. علاش ما تندمجوش معكم السجناء في اطار الادماج؟ لا كتكون حنا بعدا اصلا واحد البطوله وطنيه ديال السجناء. نعم. وغتنظم خريبكا ان شاء الله. نعم. في المركب الثقافي ديال خريبكا ان شاء الله. مرحبا. ويلا نظمنا واحد بطوله جهويه خاصه بالسجناء. نعم. وتاهل فيها اولمبيك فريق ديال السجن المحلي ديال خريبكا ديال النزلاء. نعم. هادشي اللي كاين. اخويا نشكروك. مرحبا شكرا جزيلا، تحياتي. شكرا.